السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفو كوريكسيون ديال ليكزارسيس 6 باج 235. قبل كنا شفنا الكوريكسيون ديال ليكزارسيس 5. دونك هنايا غادي نشوفو ليكزارسيس 6 هو في لا باز حتى لهنايا راه ما عندناش الفورم انديتيرميني سكيفي غير كنعوضو وصافي. داكوغ، وغادي نبينو هنايا من غير اننا نعوضو نعطيو لا ريبونس، مي غادي نوليو نعرفو حتى كيفاش نديرو اون بون ريداكسيون باش يكون عندنا الجواب ديالنا كامل. داكوغ، دونك بسم الله. دونك غادي نبداو بالليميت الاولانيه. عندنا ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الغاسين ديال 3 اكس بلس 1. دونك الا بغيت نعرف هاد الليميت شحال كتساوي، دونك غير بالعين المجرده غادي نعرف ديجا الا كان داخل الغاسين اكس طون فيغ بلس لانفيني كيف ما كنشوفو هنايا، دونك يعني كلشي غادي يعطيني بلس لانفيني. داكوغ، ولكن كيفاش غادي نعبرو على هادشي؟ الوغ دونك غادي نبداو بالداخل، داكشي اللي وسط من الغاسين شحال كيساوي. دونك غنكتبو اون ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديالاش 3 اكس بلس 1 ايغال كوا ايت ايغال ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 3 اكس. دونك هادشي كله غادي يعطينا 3 اكس. الوغ دونك ايت ايغال شحال؟ اكس طون فيغ بلس لانفيني بيان سور هادشي بلس لانفيني، يعني داكشي اللي داخل الغاسين لقيناه طون فيغ بلس لانفيني، سو كي امبليك بلي ان راه الليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الغاسين ديال 3 اكس بلس 1 est égal quoi est égal بلس لانفيني. دونك هادي الاولانيه. دونك نمشيو دابا للثانيه. ميم شوز. دونك عندنا ليميت عاوتاني ديال اكس طون فيغ بلس باردون دونك طون فيغ موان لانفيني ديال الغاسين ديال اكس كاري موان 3 اكس. دونك كيفاش غادي نديرو لهادي؟ الوغ بنفس الطريقه غادي نمشيو نحسبو داكشي اللي داخل. داكشي اللي داخل راه كيبان لينا بلي انه راه طون فيغ بلس لانفيني. الوغ ما عليناش. دونك غادي نكتبو ليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس كاري موان 3 اكس est égal ليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس او كاري. دونك هنايا عندنا الاكس كاري وبيان سور عندنا اكس طون فيغ موان لانفيني لو تو او كاري، دونك غادي تعطينا بلس لانفيني. الوغ دونك هادشي امبليك كوا؟ امبليك بلي ان راه الليميت ديال اكس طون فيغ موان لانفيني ديال الغاسين ديال اكس كاري موان 3 اكس، دونك نطولو هنا الغاسين، دونك راه ايت ايغال كوا؟ ايت ايغال بلس لانفيني. دونك نمشيو عاوتاني نكملو. دونك دابا ناخدو عندنا ليميت تيرميني. عندنا ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديالاش ديال 2 اكس غاسين ديال 3 اكس بلس 2. هنايا غادي نحسب هادي بوحديتها، انا عارف هادي شحال كتساوي دابا، راه كتساوي لنا بلس لانفيني، وهادي سا سو فوا بالعين المجرده، دونك راه كتساوي لنا بلس لانفيني، و بلس لانفيني فوا بلس لانفيني دونك غتعطينا بلس لانفيني. مي هنايا خصنا نتعلمو كيفاش اننا نعبرو على هاد الاجوبه هادو مزيان. داكوغ، دونك يعني كيفاش غادي نعبر على هاد الاجوبه ولا نكتب دابا. اول حاجه نبدا بها، دونك اون الليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديالاش ديال 2 اكس بوحديتها راه كتساوينا ديجا بلس لانفيني. اونكور دونك عندنا عاوتاني دونك ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 3 اكس بلس 2 دونك ايت ايغال كوا؟ ايت ايغال ليميت ديال 3 اكس اللي غادي تعطينا شحال؟ غادي تعطينا بيان سور هنا بلس لانفيني، دونك اللي غادي تعطينا هادشي كله شحال؟ بلس لانفيني. الوغ دونك فينالمون شنو غادي نقولو؟ غنقولو بلي انه هادشي راه امبليك كوا؟ امبليك بلي ان راه الليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديالاش ديال الغاسين ديال 3 اكس بلس 2 دونك ايت ايغال كوا؟ راه ايت ايغال بلس لانفيني.
Alors, donc, d'abord, racine plus l'infini ou plus l'infini fois plus l'infini. Donc, on a plus l'infini. Alors, je vais vous d'abord. Donc, limite de x tend vers plus l'infini d'LH, de 2x, racine de 3x plus 2 est égal quoi? Est égal plus l'infini. Alors, donc, نمشيو اللي من بعد. بغينا دابا نحسبو limite ديال اش ديال x tend vers plus l'infini ديال racine ديال 4x على اش على x plus 1. الوغ ميم شوز عاوتاني غادي نمشيو نحسبو داكشي اللي وسط من الغاسين داكوغ. دونك يعني في الاول غادي نمشي نحسب هادشي اللي وسط من الغاسين كامل ونشوفو طون فيغ كو، ومن بعد غادي نستنتج داكشي اللي بالغاسين صافي. الوغ دونك نبداو. دونك الوغ شنو غنقولو دابا؟ انا غنقول on a limite ديال x tend vers plus l'infini ديال h ديال 4x sur x plus 1 est égal quoi? Est égal limite ديال x tend vers plus l'infini. Donc انا نكتب غير plus l'infini لتحت. Donc ديال h ديال 4x sur x. Donc غادي تمشي x غادي تسامبليفي x مع x هنايا. شحال غادي تبقى عندنا؟ دونك غادي تبقى عندنا 4. دونك يعني هادشي كله شحال كيساوي لينا؟ راه كيساوي لنا 4. سي بون. دونك يعني داكشي اللي وسط من الغاسين شحال لقيتو كيساوي 4. الوغ دونك شنو غادي يولي لنا؟ دونك ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال h ديال الغاسين ديال 4x sur x plus 1 est égal quoi? Est égal racine de 4 اللي هي شحال؟ اللي هي 2. دونك racine de 4 ça se voit لأنها كتساوي لنا شحال؟ كتساوي لنا 2. الوغ دونك دابا نمشيو لليميت اللي من بعد. دونك شنو عندنا؟ عندنا ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال الغاسين ديال 1 plus 1 sur x. دونك هنايا 1 sur x بوحديتها إلا كان x tend vers plus l'infini ديك كتعطينا 0. داكوغ. دونك هادشي راه غير كنشرحو به. داكوغ. دونك يعني ماشي كنجيو نكتبوه. دونك هادي tend vers 0. الوغ هادي 0 بلس 1 هي 1. دونك راسين دو 1 هي 1. مي من الأحسن أننا نكتبو بحال هكا. دونك يعني ندير on a limite ديال x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x est égal 0. D'accord? Donc limite ديال x tend vers plus l'infini ديال 1 plus 1 sur x est égal quoi? Est égal 1. Alors ce qui implique بلي شنو؟ دونك يعني داكشي اللي وسط من الغاسين راه عطانا 1 ce qui fait يعني راه أن الليميت ديال اش؟ دونك الليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال الغاسين ديال 1 بلس 1 sur x. دونك شحال تعطينا كاملة؟ غاسين دو 1 اللي هي 1 في الآخر. تري بيان. دونك دابا غادي ندوزو ليميت اللي من بعد. عندنا ليميت ديال x tend vers moins l'infini. Alors 2x sur x plus 2 racine ديال x carré plus 1. الوغ دونك كل وحده غادي نمشيو نحسبوها لراسها. غادي نمشيو نحسبو هادي لراسها شحال طون فيغ كوا وهادي طون فيغ كوا. الوغ هنا الا درنا الحساب زعما غير بالعين المجرده، هنا عندنا فونكسيون الاولانيه هادي كنقصد. دونك هنا عندنا فونكسيون راسيونيل دونك اللي هي 2x سور x. دونك غتمشي الاكس مع الاكس هنا تبقى لنا 2. يعني هادي كلها طون فيغ كوا. هادي دابا راه طون فيغ 2 وهادي طون فيغ بلوس لانفيني وجوج فوا بلوس لانفيني. دونك كتعطينا بلوس لانفيني. مي كيف ما قلت ما كنجيوش نكتبو هادشي دغيا بحال هكا، مي خصنا اون بون ريداكسيون.
دونك كيفاش هادشي غادي نعبر عليه. الوغ غنبداو كل وحده بوحديتها. الوغ غادي نقولو اون ليميت ديال x tend vers moins l'infini ديال اش ديال 2x sur x plus 2. دونك هادي فونكسيون باينه راسيونيل. الوغ غادي نقولو هي ليميت ديال اش ديال x tend vers moins l'infini ديال 2x sur x. بيان سور هنايا غادي تسامبليفي هادي مع هادي. دونك شحال غتبقى عندنا؟ غتبقى عندنا 2. تري بيان. دونك هاد الاولانيه دابا شحال عطاتنا؟ عطاتنا 2. دونك دابا غادي نمشيو لعيش للغاسين. الوغ دونك دابا نقولو ليميت ديال اش ديال x tend vers moins l'infini ديال x carré plus 1 est égal quoi? Est égal limite de x tend vers moins l'infini ديال x carré اللي غتعطينا شحال؟ غتعطينا plus l'infini. ce qui implique بلي انه هنايا لانه راه الليميت ديال x tend vers moins l'infini ديال اش ديال الغاسين ديال x au carré plus 1 كتساوي شحال؟ plus l'infini. الوغ plus l'infini fois 2 دونك ديما غادي تبقى عندنا plus l'infini. الوغ شنو غنقولو دابا؟ غنقولو بلي انه ليميت ديال x tend vers moins l'infini ديال عندنا 2x sur x plus 2 racine ديال اش ديال x carré plus 1 est égal quoi? Est égal plus l'infini. الوغ دونك دابا نمشيو ليميت اللي من بعد. دونك عندنا ليميت دابا ديال x tend vers plus l'infini ديال الغاسين ديال x فاكتور x carré plus غاسين ديال x plus 1. غادي نشوفو واحد التعويض مباشر كيف ما قلت دابا. دونك هادي بوحديتها غادي تعطينا شحال؟ بلوس لانفيني. هادي بوحديتها بلوس لانفيني. هادي كلها دابا راه ولات بلوس لانفيني حيت يلاه دوينا عليهم دابا. نقدر نجي نقول ليه بلي انه هادشي كله ايتيغال بلوس لانفيني وندير كار كل وحده بوحديتها ايتيغال بلوس لانفيني. الجواب صحيح؟ وي صحيح. وكيف ما نقدروا نقولوا انا بلي انه هاد الغاسين دو اكس بوحديتها لان هادي كتسمى فونكسيون نورمالمون ليميت اوزويل يعني غاسين دو اكس ديجا بوحديتها راه عندنا بلوس لانفيني. هادي بلوس لانفيني وهادي غادي نستنتجوها. داكشي اللي داخل بلوس لانفيني كيفيه بالغاسين ديالو حتى هو غادي يعطينا بلوس لانفيني. دونك نفضلوا اننا نديرو بلي ان هادشي كله دابا ايتيغال بلوس لانفيني داكور ونديرو كار سي بون. الوغ نكتب ايتيغال بلوس لانفيني ونكتب كار. كار هي اللي شرحت دابا من قبل. دونك كل حاجه نقول علاش. كار ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال اش ديال الغاسين دو x est égal plus l'infini و ليميت x tend vers plus l'infini ديال اش ديال x كاري شحال كتساوي حتى هي plus l'infini و ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال اش ديال الغاسين ديال x plus 1 حتى هي راه تعطينا بلوس لانفيني داكوغ. دونك كتبقى لينا ليميت الاخرانيه. الوغ شنو عندنا؟ عندنا ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال اش ديال الغاسين ديال 4x sur 2x moins 1 plus 2x. دونك نقدروا حتى هادي نديروا لها نفس الطريقه. هنا دابا كيف ما قلت بالعين المجرده هذه كلها دونك كناخذوا فيها البلو غران دوغري على البلو غران دوغري لان فونكسيون راسيونيل يعني غادي تعطينا 4x sur 2x. هاد الهضره اللي كنقول دابا يعني اورالمون غادي نكتبها غير باش وهذا نعتبروه بحال الوساخ. دونك غادي نكتبها غير باش تفهم الهضره ديالي فين غادا. يعني هنايا غادي نقول بلي انه هنا شنو كيساوي عندنا راه هي 4x sur 2x. هنا غير كنوريكم كيفاش كتفكروا داكوغ. دونك كتمشي الاكس مع الاكس دونك كتبقى 4 sur 2 اللي هي 2. دونك يعني هذه كلها كتساوي غاسين دو 2 غاسين دو 2 دونك يعني صافي راه باينه.
وهادي بوحديتها شحال عطينا؟ هادي عطينا بلوس لانفيني، يعني بلوس لانفيني وزدنا عليه غاسين دو 2، دونك غادي يبقى ديجا بلوس لانفيني. دونك حنا هادشي كامل شنو غادي نقولو؟ غنقولو بعدا شحال كيساوي. دونك راه ايت ايكال كوا؟ ايت ايكال بلوس لانفيني. و بيان سور الا ما قلناش ليه كار راه كيتعتبر بلي ان الجواب خطا. علاش؟ لانه ما درناش ليه التعليل. الوغ غادي نقولو كار ليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال 4x sur 2x moins 1 est égal quoi? Est égal limite ديال 4x sur 2x. Donc lorsque x tend vers plus l'infini. Une simplification هنا ديال x par x مع x. Donc 4 sur 2 شحال تبقى لينا؟ تبقى لينا 2. D'accord. Alors ce qui implique هنايا بلي انه راه limite ديال x tend vers plus l'infini ديال الغاسين ديال 4x sur 2x moins 1 est égal racine de 2. دونك هادشي مازال ما كملناش، مازال ما قلناش ليه بلي انه راه الليميت حتى هي راه نطولو شويه هادشي. دونك الليميت ديال x tend vers plus l'infini ديال 2x بوحديتها est égal كوا؟ est égal plus l'infini. داكوغ. دونك بالتالي دابا غادي يكون يعني الاجوبه ديالنا كلهم كلير واضحين. كنتمنى ان هذا الشرح يكون وصل والمعلومه تكون وصلت للجميع. بالتوفيق.